اهلا وسهلا الغزالات ديالي، ça va؟ لاباس عليكم؟ كيف دايرين؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير في احسن الاحوال الغزالات. وانتم كتشوفوا la vidéo ديال اليوم، فيديو جديد، نهار جديد، روتين جديد. ديما كالعادة في الدار البنات، ما بقيتش كنلقى الوقت فين نخرج مرة مره. الا خرجت البنات كنخرج نتقدى، بحال اليوم خرجت نتقدى، ولكن البنات راه الشياط راه بزاف بزاف، راه ما كاينش شي حاجة قل من 100 100 و100 و100 و100. مطيشه وصل ل 10 دراهم، 180 ريال. البصله 8 دراهم باش خديتها، يعني لا حول ولا قوة الا بالله. اش غنقول لك؟ يا ربي يا ربي. زعما حنا قلنا غتنزل الشتا شويه، غتخفف القضية وغادي يرخصوا شوية الخضرة داكشي، ولكن انا كنشوف داكشي غادي وكيتزاد بزاف بزاف. مشيت اليوم تقديت، والله يا البنات الا 350 درهم خضرة والدجاج، وجبنا واحد الحوته هي اللي غندير اليوم، يعني ماشي وبيبي حتى هي، يعني ماشي شي حاجة اللي نقول لك غنخسر فيها. normalement انا كنت كنمشي كل سيمانه كنجيب 200 درهم، فيها الدجاج، فيها الخضره، فيها المهم الخضرة كانت في المتناول ديال كلشي، ولكن دابا شوية الحمد لله. ولكن الصراحة ماشي علينا حنا ولا كيجينا قاصح، ولكن كاين بنادم اللي يعني قل، كاين اللي كيخدم اجره يوم نهار واحد مثلا 50 ولا 60 درهم، يعني بزاف عليه، بزاف بزاف بزاف. ما يمكنش بنادم غيت adapta مع المصروف. مثلا بنادم اللي كاري الله يحسن العوان، اللي عنده الطريطه، اللي يدو بوحديتو ما خداماش، المراة عنده مثلا خدام غير يدو بوحديتو، الله يصاوب وصافي. هادشي اللي غنقولو، يا ربي ترفع علينا هذا الغلاء والوباء، واخا هادشي تيبان ليا زايد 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 بزاف، ورفعنا هذا المرض حتى هو اللي ولا دابا. اللي انا جاني هذا الفيروس البنات اكثر من كورونا صراحه. الحمد لله انا حاليا حتى شي واحد ما مرض عندي في الدار، راجلي واحد شوية ماشي بزاف، ولكن بزاف الناس في الخدمة وبزاف الناس اللي كنعرف مرضوا به، وفيروس خاطر قال لك اكثر من كورونا، يعني الاعراض ديالو اكثر واكثر واكثر، يعني كي تقريبا كتحسي بالجسم ديالك كيهبط كامل، يعني الله يصاوب وصافي. صافي غزالات، جيتكم فيديو جديد، قويت عليكم الهضره، فيديو جديد البنات. شحال من وحده سولاتني على هذا ال produit هذا في الفيديو اللي كنت حطيت فيه، هذا سميتو كايلون البنات، ديال 13 درهم، راه هو crème nettoyant، يعني ال texture ديالو ها كيفاش دايرة، شفتوا ثقيلة. دابا البنات والله العظيم كانت هادي مع الشتا، وكنت كنسد الشرجم ديال الكوزينة، وبحال السقف ديال الكوزينة بدا كينقطي بحال الغموله بحال الصدا، ما عرفتش كيفاش دايرين، ودرناه عرفتي البنات حكينا به ما عاودناهاش. البوطه غير هو كما كنقول لكم، ديروا torchon فازك تمسحوا به وتعاودوا ال torchon فازك يكون ما فيهش هذا، بحال دابا واحد ديروا فيه هذا ال produit واحد ما ديروش فيه، حيت هو الا خليتيه يعني ما نشفتيش مزيان وما درتيش ليه مزيان كيخلي لك الدنيا يعني مشهوبيه. وزوينه البنات والله حتى واعرة، زعما انا جربت الحاجة وقلت لكم غادي نجربها وغادي نرد عليكم، اي حاجة تنجربها كنديرها معكم. حتى بالنسبة للبنات اللي سولوني على الفروماج، غنوريكم ال fromage ال gris. انا البنات راه ساهل ليا غير هذا بالنسبة للبنات حتى صحابات الريجيم يقدروا ياكلوه. انا حاليا هذا ما خديناش منه بزاف، هنشوف الاخر اللي تكال. هذا مسوس شوية، هذا ماشي مسوس شوية، مسوس فيه كيلو وكيدي البنات غزال صراحة الفن. الاخر المذاق ديالو بحال محمد شوية، original بحال محمد شوية. والبنات اللي سولتوني على هذا نحاول نكون وصلت لكم معلومة كما هي. صافي غزال، دابا غندوز نعمر واحد الحوته، خديت واحد الحوته من ال marché، وغادي نشارك معكم الخضرة اللي خديت كذلك، وهانتوما معايا في هذا الفيديو باش نوريكم الاثمنه ديال كل حاجة. المهم هنا البنات هذا القزبر ومعدنوس، هذا خديتهم خديت القزبر ومعدنوس والخص والتخليطه ديال النعناع، كناخذ فيها النعناع العبدي والعادي والفليوي، هذه هي التخليطه، ما كناخذش فليو داك المرسيطه وداك الشيء. المهم ما بين الخص والنعناع والقزبر 11 درهم. البصله البنات 8 دراهم، خديت 4 كيلو. البصله ومطيشه كناخذ فيهم بزايد. الحامض 4 دراهم. الجلبانه البنات 13 درهم. الباربه 4 دراهم. الشيفلور 5 دراهم. وخيزو 5 دراهم. ملي كنكون غادا البنات كندي معايا الكفاف، شريتهم على قبل، على ما نشري باغا ناخذ هذيك الجراره، ولكن الجراره حتى هي باغا ناخذها كبيرة. هنا البنات بطاطا بوحديتها شحال لقيناها؟ ما عقلتش الصراحة بطاطا بالضبط شحال، 6 دراهم. بطاطا 6 دراهم. خدينا المهم حسب ليا ما عرفتش انا، حيت انا ملي كنبدا نعبر كنهز وكنقول ليه هكا شوف شحال فيها، يعني ما كنقولش ليه بالعبار. الا ركزت معاه راه كنشوف شحال ديال العبار، بحال دابا خيزو 2 كيلو، الشيفلور كيلو ونص، الباربا كيلو. يعني كاين شي حوايج اللي كناخذهم بزاف، بحال دابا بطاطا ومطيشه. مطيشه كناخذ 3، 2 حتى 3 كيلو، بطاطا كناخذ 4 كيلو، 5 كيلو، البصله 3 كيلو، 4 كيلو. هاد الثلاثة بالضبط راكم عارفينهم، يعني فيهم استهلاك بزاف، شي كناخذهم. وشي الاخر كناخذ كيلو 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 كيلو. بطاطا بوحديتها 45 درهم. الدنجال تا هو 6 دراهم، خديت فيه غير كيلو ونص، هو اللي خديت فيه، هو اللي كاين في هذا. صافي. هنا البنات الدجاج حتى هو غالي، والله ما سولتو البنات بشحال. المهم انا مشى عند راجلي قال لي صايب لي جوج دجاجات مع السيد كيعرفو. المهم قال لي شحال، قال لي 100 درهم، جوج دجاجات ب 100 درهم، يعني راه لا حول ولا قوة الا بالله. صافي خدينا الحوته، ما عرفتش فين درتها، هي وقيله هنايا. الخيار البنات 120، كيلو ونص خديتو ب 9 ديال الدراهم. حوته ها هي خديتها حتى هي، حيت بصراحة ما عرفتش شحال خديتها، راجلي اللي مشى خداها، نغسلها دابا. ومطيشه خديت 4 كيلو ديال المطيشه، دارها لنا في هاد ال sachet حيت ما عندوش الميكات. صافي البنات هادشي اللي خديت 350 درهم. صافي الغزالات بقاو معايا، غادي ندوز دابا نصايب الحوته ديالي نعمرها. صراحة غنعمرها vermicelle، هي ال vermicelle راه déjà درتها هنايا. ال vermicelle البنات اللي كناخذ ديال الروز، ما كناخذش ال vermicelle الاخرى هذيك ديال الشعرية الصينية الزرقاء. ما عرفتش فين درت ال sachet ديالها، دابا نوريها لكم. ها هي، كناخذ هذه ديال الروز هي اللي كناخذ. صافي وهذا ما كان غزال، درتها هنايا في الماء، غادي نقطعها مع ليقامه مع الزيتون، غنعمر بها الحوته ديالي وندير معاها هكا شوية خضار، وانتم معايا. اول حاجة الغزالات هنا كنبدا بها هي الدجاج ديالي، غادي نرقدو مزيان في الملحة والحامض ونخليه على جنب، ومن بعد عاد ندوز نوجد الغدا ديالي. على ما نوجد الغدا ونتغدى غيكون طلاق فيه داك الحامض وداك الملحة وتغسل مزيان. هاد العملية انا كنديرها ديما وكتجيني ساهله بزاف بزاف. صافي منين كنبدا نغسل في الاخر غير كنشلو، كنحيد لي اي حاجة زايدة. صافي هذا ما كان الغزالات. هنا دزت باش نوجد الحوته ديالي، نغسلها مزيان، راه déjà مول الحوت الصراحة غسلها ليا، ولكن ضروري هادشي ما كيمنعش اننا نغسلوها ونحيدو ليها. حوته ماشي كبيرة بزاف البنات، راه غير صغيرة، ولكن ضروري نعاود لها الغسيل. ما زدت لها بصراحة لا حامض لا حتى شي حاجة، غسلتها غير بالماء ونخليها تقطر. ندوز للعطريه، وهادو هما المقادير اللي استعملت. درت انا شوية الزيتون، عندي الحامض، الثومه، الدومه ديال الزعفران، معلقه صغيرة ديال الخرقوم البلدي، معلقه صغيرة ديال الكمون، نص معلقه ديال السكينجبير، نص معلقه ديال البزار والقزبر بطبيعة الحال. وغندير الصوص ديال الصوجه. كما شفتوا البنات هنا انا شفتوني ما درتش الملح، عرفتي علاش؟ حيت صوص الصوجه مالحة والحامض مالح والزيتون مالح حتى هو. غندير هنا جهد معلقه صغيرة ديال صوص الصوجه، وغندير شوية ديال زيت العود، ما درتش الزيت العادية نهائي، درت غير زيت العود. خلط هاد المكونات كاملة وغادي نزيد عليهم الشعرية الصينية من بعد ما غنقردها. كنحرك اللقامه ديالي او العمارة ديالي ديال الحوت. هنا البنات en même temps كنحركها وغادي ندوقها، غنشوف زعما هي هذيك في الملحة ولا ما كانتش ناقصه في الملحة غنزيد شوية. هنا ال vermicelle ديال البنات من بعد ما وجدات، يعني خليتها ترقدات مزيان في الماء سخون، كنقطعها. كل واحد كاين اللي كيقطعها كاين اللي ما كيقطعهاش. المهم انا قطعتها البنات باش نعمر بها الحوته وتجيني مزيانه. هنا الغزالات جا عندي جاد، صراحة ملي كنكون كنطيب البنات جاد كيعاونني بزاف، كيعجبو ينقي لي الخضرة، كيجي عندي كيقول لي عاونك في شي حاجة، كنعطيه بطاطا كينقيها ليا، ولكن البنات راه ماشي بالموس، بواحد اللعيبة هكا، راه عارفين هذوك اللي كتنقي بها الخضرة كاملة، تقدري تنقي بها خيزو، تقدري تنقي بها القرعة، هذيك هي واحد اللعيبة كنقي بها وما ماضياش بزاف، كينقي لي الخضرة مسكين وكيجي كيعاونني. صافي هنا الغزالات كنعمر الحوته ديالي، غادي نعمرها مزيان وغادي نقرد الخضرة ديالي في اللاطه. صراحة انا البنات كيعجبني الحوت، غير هو كي فيه شوية تماره، فيه الغسيل، فيه اللقامه بزاف، فيه كلشي. انا بقوة العيا يعني فاش كنكون جالسة غير كنسد على الحاجة في الكوكوط، واخا هكاك طيب الطاجين كيعجبني، ولكن الكوكوط اسهل حاجة الا كنتي مزروبه ولا كنتي مساليه. عارفه ملي كتكون السيدة خدامه وتابعها شحال من حاجة ال week-end، يعني بزاف د الحوايج كيكونوا تابعينك من غير الطياب، كنحاول هكا ندير شي حاجة هكا غير خفيفة، ولا نسد على شي حاجة في الكوكوط، اولا بحال دابا الا كان عندي الطاجين، بحكم ان الطاجين انا ما كيصدقوش ليا الطاجين كيتهرسوا ليا، كندير الخضرة. اولا اول حاجة كنفيق كندير الخضرة هي والدجاج وداكشي في الطاجين، وكنخلي نقص على البوطه وكنخليه على مهلو، ومن بعد عاد كنمشي نقضي شغلي. صافي الغزالات هنا كما شفتوا قردت الخضرة ديالي كاملة، غندير الفلفله، غندير مطيشه، وغندير بطاطا بطبيعة الحال، محبوبه الجماهير هي اللي عليها كلشي. حنا normalement بطاطا كتعوض الخبز، حنا كناكلو الخبز ببطاطا. صافي الغزالات، غادي نقطع مطيشه، غنقطع الفلفله، غنقطع بطاطا، غنستف كلشي في الطاوه ديالي وندخلها للفران ديالي. جاد هنا راني نقى ليا بطاطا وجابها ليا، غادي نديرها. البنات ما عرفتش واش كلشي كيدير هاد القضيه، كاين اللي كيدير البصله في الطاوه ديال الحوت. انا البنات ما عمرنيش، يعني كنشوف بزاف الناس كيديروها، ولكن انا شخصيا ملي كنشوف الطياب ديال ماما عمرني ما لقيتها دايرة البصله في الحوت نهائيا. ما عرفتش واش عندكم شي فكرة اللي كيعرف ان البصله كدار في الحوت اولا كيديرها، خليها في التعليق باش نعرف، حيت انا ما كنديرهاش وما كتعجبنيش الصراحة. انا البصله من النوع يعني الخضر اللي ما تناكلهاش، ما كتعجبنيش، نقدر ناكلها ما تكونش باينة، يعني تكون معسله مع مريقه هكا، اما هكا يعني هكا غير مقطعه وداكشي ما كناكلهاش. المهم الغزالات هنا كما شفتوا معايا ستفت الخضرة ديالي كلها. انا غنتقب الحوته ديالي شوية هكا باش تدخل فيها لقامه وتدخل لها الطياب. صافي ودرت فوق منها وغلا la sauce اللي بقات ليا غنزيد فيها شوية ديال الماء وغنديرها معاها من الفوق، غنزيد فيها مطيشه ديال الحك سمحوا لي، ونزيد شوية العطريه. ديك العطريه اللي درت في لقامه ديال الحوت هي اللي غندير، وغادي نديرها من الفوق ديال الطاوه. صافي وندخل الطاوه ديال الفران، غتجي غزاله البنات. انا اصلا قلت لك من عشاق الحوت، واخا تيكون فيه تمار واخا كلشي، ولكن ضروري الحوت، خصوصا حنا كنديرو في السيمانة كي تتصايبوا ماما كديروا لينا الحوت كفته مع الشحمه ديال الكلاوي، كيجي غزال وكيجي خطير البنات. صافي هنايا كما شفتوا كنصايب العطريه ديالي اللي غندير من فوق الطاوه، وغندخل الطاوه ديال الفران، ومن بعد نرجع معكم باش تشوفوا الطوبله ديالي. طوبله بسيطة البنات، ما غاديش نحط بزاف، يعني غير الطاوه ديالي ما غنحطهاش في طبق التقديم، غنخليها في الطاوه ديالها، وغادي نحط معاها هكا خبيز ومناضه ونتغداو غديوه ديالنا. وصافي الغزالات هذا ما كان، ومن بعد غنوجد كاسكروط. غزالات كما كتشوفوا اول حاجة قبل ما نرد الخضرة او ما نستف الخضرة في الثلاجة كنضربها الثلاجة بمسيحه. دوك المنظمات كنت خديتهم البنات من اسواق السلام، كنتو شفتوا معايا فيديو اللي فات. بالنسبة للبنات المنظمات راه ماشي pratique بالنسبة لينا حنا، حيت حنا كنبغيو نديرو كاسرونه في الثلاجة كتبقى لك مريقه، كتبقى لك حريره، يعني بزاف د الحوايج كيبقاو لك كتبغي ديرهم في الثلاجة. Alors انا مين درتهم كاملين ما بقاش l'espace، وليت كنستعمل جوج ولا على حسب اللي عندي انا. صافي الخضرة ديالي كنستفها البنات كلشي كنخليه في الميكا. انا شخصيا ما كنحيدش من الميكا، حيت ملي كنحيد من الميكا كتخسر ليا، و déjà الخضرة راه كتستهلك، يعني ما كتبقاش عندك اكثر من سيمانه او 15 يوم. صافي الغزالات استفت كل حاجة في الثلاجة. بنات بطاطا حتى هي ديروها في الثلاجة، بزاف الناس كنعرفهم ما كيديروهاش، ديروها في الثلاجة راه ما كتلواش وما كترخاش، كتبقى واقفة وقت ما درتيها حتى كتساعدك، حتى الا بغيتي تقليها كتجي زوينة. صافي الغزالات ساليت هنا الثلاجة ديالي، دس نغسل الدجاج ديالي ونديرو يتسقطر، نخليه حتى العشية، ماشي حتى العشية غير واحد ساعة ولا ساعتين ديال المكان على ما نسالي شغلي. صافي وكيتسقطر مزيان وكينشف، كنديرو في كل كنفرق هكا في ميكات، وكل quantité كنديرها في ميكا ديالها وكنديرها في الفريكو. صافي هنا الغزالات دزت خرجت الحوته ديالي جات غزاله البنات. هذوك اللي كتشوفوا في الجنب راه ماشي حراق، راه ديك la sauce tomate راه ملي كتحمر شربات وكتبان بحال الحراق. جات الحوته ديالي غزاله بنينه، راكم عارفين الغزالات، يعني الحوت السر ديالو هو العطريه. حطيت هنا الطاوه كاملة، ما درتهاش في طبق التقديم حيت الطبق ما عنديش شي طبق اللي كبير بحال هكاك ديال الحوت، و déjà انا كيعجبني داك الحراق وداك التلصاق وديك la sauce tomate اللي كتبقى في الطاوه. حطيتها مع المناضه والخبز، جات لذيذة وعمر داك ال vermicelle الحامض، جات البنات ما ملحاش بزاف، جات لذيذة الغزالات. ولكن سمحوا لي اللي شهيتهم سمحوا لي. المهم البنات انا فاش كنكون جالسة كنبغي ندير شي شهيوه زوين هكا اللي تعجب راجلي وتعجب وليداتي ويذوقوا طيابي، بحكم ان ماما السيمانة كلها هي اللي كطيب لينا. غنتغداو هنا الغزالات، ومن بعد غندوز نوجد شي كاسكروط. انا ملي كنكون جالسة كنوجد الفطور الغدا كاسكروط هكا خفيف، وها نتوما معايا. هنا غزالات ما صورتش معاكم، راني درت غير حره ديال البلبوله، بلبوله عادية كنشدها كنحك فيها بصيله، شوية زيت العود، شوية الكمون، شوية البزار، كنشحرهم مزيان، كندير الماء كنخليه حتى كيغلي، ومن بعد كنلوح فيه البلبوله ديالي. هنا دزت فيها شوية الزعتر وشوية الحبة السوداء وشوية ديال الحلبة. صافي وحطيت معاها هكا الكاشير. وهنا البنات راه غديروا بحال غنديروا غدا وكاسكرو، يعني كاسكروط وعشاء. صافي الغزالات، هذا ما كان. اللي عجبكم الفيديو ديالي ما تنساونيش partage، like. واخا كنغبر عليكم مرة مرة، ولكن ديما كنبغي كنقول، حتى كنقول غنحبس ومن بعد تنقول لا، كاينين الناس متابعيني وكيسولوا فيا، وما غنكون ديما عند حسن الظن ديالهم وديما غنلوح لهم الجديد. صافي البلبوله ديال الغزال كتجي فنه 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 فنه. انا بعد البلبوله هكا كتعجبني البنات. اللي يقدر يزيد فيها النافع، اللي يقدر يزيد فيها السانوج، كتجي زوينه. ما عليكم الغزالات، ونشوفكم في شي فيديو ان شاء الله.